السلام عليكم شباب. سلام لاصدقائي واحبائي اللي يطبون علي على الفيس ويسالوني شلون اوروبا وشلون العيشة بيها وشلون الشغل. فانا اختصرت لهم اياه ودا اصور لهم. اول ما تجي شيء اكيد تبات لك ليلة، ليلتين، ليلة بالشارع، لان من كثر الزخم اللي عليهم هنا بالتسجيل. وبعدين يطوك يشمروك بمنطقة بعيدة. شوف هاي الخيمة، هاي يصيرون بيها 6 اشخاص، كل 6 اشخاص يقعدونهم بخيمة واحدة. وهاي المنطقة محصورة، يعني ما تقدر تطلع. اذا تريد تروح للسوق تاخذ لك باص ساعة واحدة تروح للسوبر ماركت وترجع ساعة واحدة. وهاي مثل ما دا يشوفون اللي يتحمل يجي، تبقى بيها من لما تحصل الإقامة، لما تحصل الإقامة عود بعدين تفرج. يعني منها تبقى بيها 6 شهور 7 أشهر. شوف هاي الخير، دا يشوفون المطر، يعني الزخة والمطر. هاي محصورة هنا. راح افتح لكم الخيمة ومن جوا اشوف لكم اياها شلون السريرات اللي بيها. شح. شباب شوفوا عيني هاي الأسرة، حتى ماكو لا كنتور ولا شي، واكلهم بعد تعرفوه ما يشبع ولا هاي، واللي يحب يتحمل يجي هلا بيه، ما يتحمل ليش يجي ويتورط؟ لأن اكو هواي ناس اجت ورجعت. اي والله.